السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت معكم فرشمه جديده، طريقه جديدة ديال العقيق ان شاء الله. نوريكم الطريقة ديال هاد العقيق الصغير كيفاش كنخدموه بحال هكا، كيجي بحال هكا. الله يحفظكم. بسم الله. كنجيو حدا الوسطانيه، يعني في الجنب ديالها، تنضربو كديري 3 ولا 4 ولا كل واحد وشحال بغا. انا بديت ب3 غادي نكمل ب3 هكا، كنتقدم هكا وكنضرب. كنعتذر ما كيبانش سميتو مزيان حيت عندنا الجو شوية مغمغم. كتعجبني هاد الطريقة هادي، كتجي فيها خدمة زوينة. تضربها هنا. يعني باش ما بديتي باش غتمشي، بديتي ب4 غتبقاي غادي كديري 4 ديال العقيقات، بديتي ب3 كتستمري ب3، بغيتي ديري حتى 5 كتمشي بها. كيكونوا ضيقين. يعني انا غاديين وكنتبعوا الرشمه كيف حنا حطيناها. كما قلت لكم انا كنخدم غير بالطباشير. الخيط شوف خفيف، خص ضروري يتحزم الخيط مزيان. دائما الخيط على 4. قبيلة انا خدامه ملقيتش ماشي مشكل في العقيق. دابا وليت كنلقى داك العقيق لي شتي لي العوينات هكا. ملي نكملها ان شاء الله غادي نوريها لكم، كتجي زوينة بزاف بالطريقة ديال الدقيق هكا. انا عندي العقيق الاخر، عندي العقيق هذا المكركب ولكن ما استعملتوش صراحة. انا هكا عجبتني، هكا بغيت هكا الخدمة، حيت هكا اصلا مولاتها شافت بحال هاد، شافت الخدمة بحال هكا، يعني بهاد العقيق هذا، يعني واخا صيفط ليا العقيق هذا المكركب يعني ما استعملتوش. غادي نقدر ندير غير وحده هنا هنايا في الراس ديال هذا، اما هنا غتكون ان شاء الله موزونة. غادي نوريكم حتى كاع نكملو غادي نوريكم. المهم انا نوريكم دابا الطريقة ديال العقيق، راه فيت لي وريتكم كيفاش كنخدموا الموزون. كنعتذر على الازعاج. كاينين ولادي ولاد الجيران دايرين ليا التبرزيط، كيلعبوا مع الدراري، كنعتذر على الازعاج ديالهم. لا بغيت نكمل هذه ان شاء الله، نكمل معاهم هذه. يا هاتي حيت ما نبقى نكمل تنكمل ان شاء الله. عاد غادي نوريكم كيفاش غادي تكون. نوريكم دابا الطريقة كيفاش كنخدموها هكا، كتجي هكا دايرة. حيت مع عندنا الجو مضبب، يعني ما سمحش ليا بزاف باش غادي نوريكم كاع المراحل. داكشي اش غادي نوريكم هنايا الطريقة دابا. سبحان الله العظيم الرقيقات كي كانوا دايرين. الصراحة انا ما كنرتاحش لديك الطريقة اللي كدير فيها كرقه في التبصيل وكتبقى كتهزي هكا، انا كتعطلني. خلاف هكا كنلقى راحتي في الخدمة احسن. نتمنى ان الشرح يكون واضح والخدمة تكون باينة مزيان. الصراحة انا الهدف ديالي هو ان الناس يستافدوا. نتمنى انني نكون كنشرح مزيان ويستافدوا مني الناس. صافي على ما اظن صافي غادي ندير عقيقة هكا. الطريقة اللي قلت لكم غندير في العقيق هذا المهرس هكا، غندير المكركب عفوا، غنخدمو هكا هكا. نتمنى انه يكون واضح وباين مزيان. دابا غادي نكمل، غنجيب وحده بحال هذه هنا هكا ان شاء الله، نستمر هكا صافي. وغندير واحد العريش هنا واحد العريش باقي هنايا، ويكون غتكون واحد الوريدات الموزون هكا دايرة بحال هكا، غتكون دايرة بحال هكا وتكون فيها حجره بحال هادي. هنا نوريكم الخدمة كيفاش دايرة. نخدمو هاهي غادي تكون دابا واحد الوريده عريشات هكا، غتكون بحال هادي هنايا، يكون واحد العرش صغير اخر، عريش اخر هنا، وغتكون وريده هنا وعريش هنا، وغتكون عاوتاني عريشات جوج خارجين من هنا وجوج من هنا، ومن هنايا غادي يكون بحال هاد العرش هذا غيكون هنا. نمشيو نديو بهاد الطريقة هادي، يعني نفس الخدمة اللي غتكون هنا غتكون هنا. يقدر يكون شي شوية الاختلاف، المهم انا على حسب الخدمة اللي عندي. غادي نرجع ان شاء الله باش نوريكم الطريقة فاش غادي تتكمل ان شاء الله. عاد غادي نرجع. نتمنى ان تكونوا استفدتوا وشكرا بزاف. السلام عليكم من جديد حبوبات ديالي. هانتوما جليلبه هي بعد ما كملات الطريزه الرشيمه اللي درت ليها، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ها هي حيت ما وريتكمش الخدمة كلها، ما خدمتش معكم كلشي حيت كانت مزروبه وجاتني بالليل. ها نتوما الا عجبتكم ما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينة، واللي اول مرة تدخل عندي ما ينساش يدير ليا اشتراك ويدير ليا لايك وضغط على الجرس. العقدة هما ركبتهم ليها، الطريصه هو درتو ليها، درت ليها الطرس خفيف. ديال ال huit حيت مزروبه، ما درتش لا شي درس ثقيل، يعني شي درس لي درت ليه هذا درس ديال ال huit. نتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبتكم ما تنساوناش من like واشتراك. الله يجازيكم بخير وشكرا بزاف. وخلوا لي التعاليق، قولوا لي كي جاتكم، واش زوينة ولا خايبة. يلا السلام عليكم.